أوسخ منه. يجوز ما عم يرد. الو. الو. الو، مساء الخير. اهلين. استاذ سيف الدين سباعي، كيفك؟ أيوة. فناننا الكبير. مين؟ معك حسين جبري ابو زوير. مين ابو زوير؟ حسين جبري ابو زوير يا اخي سيدي الكريم، انا مواطن عربي سوري. مين عم عم بحكي من برات البلد، كنت عم بتفرج من يومين على حاطين على اليوتيوب تسجيل لك ولأربع خمس ممثلين منهم الاستاذ باسم ياخور. ايه. ايه بقى سمعت فيه سيدي الكريم انه على قناة الدنيا على ما اظن انه عصابات مسلحة عندنا بالبلد والجيش عم ينظف البلد، وانه ارهابيين وسلفيين وشيء مؤامرة مريخية وشيء، يعني بس مشان انه توضح لي انه هالكلام هذا منين عم تسمعوه انتم؟ يعني انا ما عم استوعبه، يعني هذا مؤاخذة انت معروف وحضرة ابوك معروف. انت ليش شو عم تسمع؟ انا عم بسمع انه الكلام اللي حكيته انت بتحب سمعك التسجيل بطلع لك اياه لو سمعك، يعني ما عندي اي مشكلة. لا لا بعرفه بعرفه التسجيل، انت شو عم تسمع؟ انا عم بسمع انه يعني شلون انا عم بسمع؟ شو سمعت منك ولا شو عم بسمع من الحكومة؟ لا شو عم تسمع بشكل عام يعني؟ عم نسمع بشكل عام انه هالجيش وهالشبيحة نازلين تقتيل بالشعب، هذا اللي عم نسمعه. انت وين عايش؟ انا عايش برات البلد اخي. برات البلد وعم تسمع من المحطات يعني؟ طبعا ايه، المحطات اخي عم بدي اسمع، عم بسمع من الفضائية السورية، الإخبارية، الدنيا، الجزيرة، العربية، فرانس 24، BBC. وبرأيك اني اصح اكثر؟ شو بيعرفني انا؟ مشان هيك عم دق لك اسألك. لا انا عم بسألك انت مين حكيت اصح اكثر؟ والله هدول عم يحاكوك شيء وهدول عم يحاكوك شيء، تناقض يعني 360 درجة من هون. مو كل حدا عم يحكي شكل؟ ايوه كل واحد عم يغني على ليلى. تماما تماما. هي المشكلة انه ما حدا عم بيعرف. طب هلا انت مو بالبلد سيدي الكريم؟ انت مو بالبلد حاليا؟ لا انا هلا بالبلد، بس انا بالبلد قاعد يعني طبعا. هذا عم بسألك انه انت بسوريا يعني بجوز طالع لك كم يوم وراجع. شلون الاوضاع تحت؟ والله حبيبي انا هلا مسافر، فما ما بقدر اضل عم بحكي معك فترة طويلة. طب اعطيني اي رقم بدق لك، ما في مشكلة، حتى لو انت بالبلد اللي انت فيها بندق لك ما في مشكلة. ما عندي رقم. سيدي الكريم ما في مشكلة، وشو بدي اقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. انت شو حابب تقلي؟ انا حابب اقول لك يعني عدم مؤاخذة تاريخ ابوك، يعني عدم مؤاخذة انت ممثل ما بقول لك لا، بس انت واسطتك انه ابوك معروف يعني علم من اعلام سوريا، يعني ابوك ضلينا نحبه 50 سنة اخر شيء نزعها، وطلعت انت نزعها بالكلمتين اللي قلتهم على التلفزيون، يعني ما بعرف حيصير فيكم انتم مثل تبع المطبلين والمزمرين تبع مصر كيف شاطوهم بعد الثورة. يعني ما عاد حبيته لأبي. انا بحبه لابوك، انا بحبه كممثل، لكن كآراء ما بحبها. وانت اسمح لي، انت اسمح لي كممثل بنضل بنحبك، لكن كشخصية يعني وينك؟ انا هلا بدي اروح لعند رياض صيف على شركة اديداس مشان اشتري صباط مشان شوط هالشخصيات الواقعية. افلام وابوك معروفة وانت مسلسلاتك حلوة ما عم نختلف عليها، لكن كشخصيات بالاديداس معلم كله بدنا نشوطه. هذا عم نقول لك عمو، انت ما حبك الا الشعب، وابوك ما حبه الا الشعب، ابوك ما طلعه الا الشعب. ان شاء الله يا سيدي، يا سيدي ان شاء الله يصير اللي لازم، ان شاء الله يصير. بس هذا عم يعني انه بس انه انتبه انت على كلامك يا اخي، خليها تسمعك. ام ابنها مقتول، وحده جوزها مقتول، وحده ما عم تقدر تاكل، انت طالع عم تطبق، انت عدم مؤاخذة يعني ساكن، ما حقول لك انت ساكن بالدويلعه، يعني ساكن لك شي منطقة راقية، عدم مؤاخذة مو فارقه معك، اما تطلع على الفقرة يا اخي وبعدين بتفكر. انت سمعت كلامي؟ لا ما سمعته، عيده معلش، بجوز انا ما سمعته. لا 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 لا، الكلام اللي بالمقابلة سمعته. سمعته، انا شفتك عم تنتفض وتهز بشعراتك وتهز براسك. هذا انت هلا هيك عم تحكي، طب انت لو سمعان الحكي منيح ما بتحكي. سمعانه يا اخي مرة وتنتين وثلاثة، وينك؟ ودخنت نص علبة نص علبة مالبورو بدي ادفعك حقها. لا بشكل سمعانه. يبدو انه مشكلتك مثل مشكلة النظام، مثل مشكلة الكل، ما عاد حدا بده يسمع. انتم ما بدكم تسمعوا. ما بدنا نسمع. والله يستر. امين يا رب. بس بتمنى انها ترجع على البلد، يعني ماني عارفان ليش طالع من البلد، مع انه الوضع بالبلد 100 100 واحلى عالم. مالي طالع، مالي طالع من البلد، انا طالع، انا يومين بسافر، ماني طالع من البلد. سياحة ولا رياحة وقت ولا رياحة نفسية؟ لا عندي شغل. شغل. اي الله يرزقك يا معلم، الله يرزقك، بس الله يكرمك جيب لنا معك شي ربطتين خبز لانه الوضع تعبان كثير. انت وين؟ انت شو مو قاعد برا وامورك ظابطة؟ انا قاعد برا واموري ظابطة. انت بتعرف حسين جبري؟ انا اسمي حسين جبري ابو زهير. افتح على الانترنت اكتب حسين جبري ابو زهير بيطلع لك افلام رعب. ما راح افتح ولا راح ومالي مكتب، ان شاء الله يصير اللي لازم ترجع. شو اللي لازم يصير يعني؟ يطير النظام مثلا؟ يلي لازم يصير ان شاء الله يصير، المهم تضل البلد بخير. شايفك كأنك مغير رأيك انا. لا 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 لا، ما بغير رأيي، انا رأيي مثل ما هو. يعني شو هو رأيك؟ انا ضد الطرفين. ضد الطرفين. نعم. يعني ننصب لك خيمة بالنص؟ انا من الرماديين. الرماديين. ما بشي الحال. انا بتذكرني بغنية هي شو اسمها؟ التونسية، انا مش عايزة حب عادي، انا عايزة رمادي، بدي يا ابيض يا اسود. الله الله مؤاخذة ما قلت لك لا حكيتك ولا قرشتك، عم دق لك انا. حبيبي انا اللي عم انا عم بدفع روسي. وانا عم بدفع كمان، انا ما قلت لك انه انا عم بدفع. كتر خيرك. خير الله يا سيدي، واجبنا هذا. كتر خيرك. يلا سيدي وين انا ان اللبيب من الاشارة يفهمه، وانا فهمت الكلام اللي بين السطور معلم. شكرا لك، يعطيك العافية. الله معك. أهلين.